على ابواب انطلاقة المؤتمر 18 رسميا، ولكن هذا المؤتمر انطلق كديناميه، كحيويه حزبية وسياسيه، كاعدادات كما جرت العادة داخل حزب الاستقلال منذ شهور، حيث كان هناك تفكير حول اراء، حول تصور، حول يعني تصور سياسي، حول تصور مجتمعي، حول تصور اقتصادي اللي داخل في الرؤية الشاملة والتعادليه ديال حزب الاستقلال، واللي من خلاله تم اعداد واحد العدد ديال التقارير في اللجان، وكذلك تنظيم واحد العدد ديال المؤتمرات الاقليمية اللي يعني عطات واحد الحماس، واحد الاندفاع اللي هو طبيعي، لان المناضلات والمناضلين حزب الاستقلال كلهم بغاو يكونوا في المجلس الوطني، وكلهم بغاو يشاركوا في المؤتمر، وكلهم بغاو يكونوا في القياده، وهذا مشروع، هذه كلها هذه مشروعه بالنسبة لحزب الاستقلال. بالنسبة لهذه المحطة اللي غتنطلق اليوم، المنتظر ان شاء الله ان تمر في احسن الظروف وان تفرز واحد الاجماع ديال حزب الاستقلال والالتفاف ديالو حول الاخ الامين العام نزار بركه، وكذلك واحد المجموعة ديال الاطر اللي ستسير ان شاء الله الحزب في المستقبل القريب.